السلام عليكم متابعين قناة افغان تي في، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. وبغيت كاع نشكر المتابعين اللي كيشوفوا الفيديوهات اللي كيخليو التعاليق، كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. والقناة ديالنا متنوعة، كنديروا الفيديوهات بالامازيغية وبالدارجة ولله الحمد. كلنا خوت ما عندناش المشكل، اذا القناة كتبقى متنوعة. اذا في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا في الجديد، ولا في القضيه ديال الياس المالكي، ولا يوتيوبرز مغربي الياس المالكي. وكلكم شفتوا في المواقع التواصل الاجتماعي بزاف ديال الاخبار اللي كتدور على الياس المالكي. كاين اللي كيقول باللي راه غادي يدخل الحبس، كاين اللي كيقول باللي راه غادي يخرج. المهم المحكمه راه غادي تكون غدا ان شاء الله، نهار 12 ولا غدا نهار الثلاثاء، نهار 12 ان شاء الله غادي تكون هذه المحكمه ديال الياس المالكي. وكنتمناو علاش لا باش الياس المالكي غدا ان شاء الله يخرج من المحكمه، ولا يخرج من السجن. اصلا دائما كنقول هذا الشيء في الفيديوهات اللي درت. انا ما كنتمناش ليه الحبس. علاش؟ فايت ليا درت عليه الرد صراحه. في الاول كان الرد ديالي قاصح. علاش؟ في الاول قبل ما يتشد، قبل ما يدخل المحكمه درت عليه الرد ودويت عليه. ولكن ملي شفتو انا دخل المحاكم واعتذر على حساب المحامي ديالو داكشي اللي قال، وقال بلي راه غادي يخرج، غادي يولي الياس صخور، غادي يغير النظره ديالو على الامازيغ. صراحة جميع الفيديوهات اللي درت على الياس المالكي انا كنقول ما كنتمناش ليه الحبس، ولكن بغيتو غير يكون عبرة للناس اخرين، ولا اللي بغى يدير مثلا بحال الياس المالكي يتهجم على الثقافة الامازيغية ولا الثقافة الحسانية ولا الثقافة المهم جميع الثقافات اللي كاينة في المغرب، باش يكون عبرة لهاد الناس اللي بغاو مثلا يديروا بحال الياس المالكي. والمهم غادي نرجعوا للموضوع ديالنا ان شاء الله. غادي نعرفوا في هذا الفيديو اشنو كيتسنى الياس المالكي. واللي بغينا نعرفوا كلكم شفتوا باللي راه الجمعيات الامازيغيه راه انسحبوا من القضيه، حيدوا الشكايات ديالهم ضد الياس المالكي. وكاينين الناس اللي كيقولوا باللي باش نافعين هاد الناس ديال الامازيغ ولا الجمعيات الامازيغيه اللي انسحبوا مثلا من القضيه، باش نافعين الياس المالكي. ومازال الياس المالكي راه باقي عند النيابه العامه، ولا باقي عند السلطه، ولا باقي في الحبس. كل واحد شنو كيقول. اذا لا، راه بالعكس هذا الشيء خطا. هاد الناس اللي داروا الانسحاب راه في صالح الياس المالكي. علاش؟ الا جاب الله الياس المالكي غدا في المحكمه، كاينين بزاف ديال الشكايات، راه ممكن يدخل بزاف. المهم ممكن المحكمه تضربوا بزاف ديال السنين. باش نهضروا بالدارجه بحال هكا نبسطوا الناس، راه ممكن المحكمه تعطيه بزاف ديال السنين. ممكن يمشي فيها 5 سنين، ممكن يمشي 6 سنين الا كانوا الشكايات كثار. ولكن الا جاب الله هاد الناس كاملين انسحبوا من سميتو، حيدوا الشكايات ديالهم، راه ممكن النيابه العامه راه تعطي غير شي شهور قليله، ولا وربما كاع يخرج البراءه في هذا. ممكن كاع يخرج من الحبس، يطلقوه كيف كنقولوا بالدارجه بحال هكا. ولكن الا كانوا الشكايات كثار راه يقد يمشي فيها. واللي بغينا نعرفوا راه كاينين بعض الخبر اللي كتدور بلي راه كاين واحد الشخص حتى هو غادي يرفع. هذا الشخص هذا راه قالوا مهم، ولكن انا صراحه ما عرفتش سميتو وما بغاش يقول سميتو. راه كاين غير في سميتو في المواقع وهذا الشيء. قالوا بلي راه حتى هو غادي يرفع شكايه ضد الياس المالكي. وربما الياس المالكي غدا في المحكمه غادي تكون مفاجاه، غادي يتفاجئ واقيلا على ما اظن. داكشي اللي سمعت انا وشويه داكشي اللي قريت في المواقع التواصل الاجتماعي، باللي راه غادي يتجه ثاني بالشكايات اخرين. الا كان هذا الشيء صحيح، اذا راه الياس المالكي راه غادي يمشي فيها. باش ندويو بصراحه، الا كان هذا الشيء اللي دابا اللي كيدور في المواقع التواصل الاجتماعي باللي راه كاينين ناس اخرين اللي غيرفعوا الشكايات ضد الياس المالكي، اذا الياس المالكي راه غادي يمشي فيها. حيت علاش؟ ملي كيكونوا بزاف ديال الاشخاص مثلا عندك في المحكمه، ولا كتكون عندك مثلا واحد القضيه، كيكونوا بزاف ديال الناس دايرين الشكايه ضدك، واقفين ضدك، راه المحكمه راه كتحكم عليك بزاف. مثلا نهضروا بالبساطه اشنا هو بزاف، مثلا غتحكم عليك بزاف ديال السنين، وربما تعطيك ما عرفت 5 سنين 6 سنين على حساب الشكايات، على حساب داكشي اللي درتي. ولكن كيف قلت لكم حنا ما كنتمناوش هذا الشيء هذا، وكنتمناو ان شاء الله. علاش لا؟ باش هاد الناس كاملين يحيدوا الشكايات ديالهم ولا ينسحبوا من هاد القضيه هذه، ونشوفوا الياس المالكي ان شاء الله. علاش انا ما كندويش على الياس المالكي؟
دائما انا كنقول لكم ما كنهضرش على الياس المالكي. الياس المالكي صراحه كيقول الهضره اللي ماشي في المستوى. الياس المالكي صراحه خصو يتربى، ولكن انا كنهضر على الوالدين ديال الياس المالكي. صراحه انا شفت واحد الفيديو ديال الام ديال الياس المالكي، وكلكم كتعرفوا الام كيفاش كتكون سميتو ديالها راه دائما ملي كنديروا حنا شي حاجه ولا كيديروا الولاد شي حاجه، راه الوالدين هما اللي كياكلوا الدقه، خصوصا الام. خصوصا الام، الله يسمح لنا من الوالدين، خصوصا الام. والناس ديال الجمعيات ولا الحركه الثقافيه الامازيغيه فاش داروا التنازل لإلياس المالكي، وكاينين بعض الناس الامازيغ اللي خرجوا خصوصا الاعلاميين اللي خرجوا قال هاد الجمعيات هادو راه ما كيمثلوناش، راه علاش خصنا نجمعوا التوقيعات ديال الامازيغ، خصنا نديروا. راه هاد الناس هادو راه كيف قلت لكم راه انسحبوا، ماشي خايفين من الياس المالكي، ماشي شدوا الفلوس من الياس المالكي، حيت كاين بعض الناس لا راه المحاميين راه الحركه الثقافيه الامازيغيه راه شدوا الفلوس، لا راه كاين كاع اللي كيقول راه المحامي شد ديال الجمعيه ولا ديال الحركه الثقافيه الامازيغيه راه شد كذا 30 مليون. هذا الشيء كامل راه كذوب، راه ما كاينش. الناس ديال الجمعيات الامازيغيه اللي داروا اللي انسحبوا ولا اللي حيدوا الشكايات ديالهم ضد الياس المالكي، راه المحامي راه اكد لنا هذا الشيء هذا، راه هاد سميتو داروا الانسحاب على ود الام ديال الياس المالكي فقط. اذا كيف قلت لكم راه الا جاب الله هذا الشيء هذا راه صحيح، وهذا الشخص هذا غادي يدير الشكايه ضد الياس المالكي حتى هو. هذا الشخص اللي قالوا راه ما باقي ما قالش السميه ديالو، ما بغاش يبان قدام الاعلام، ما بغاش. المهم حتى هو قال باللي راه دار الشكايه ضد الياس المالكي، وربما يتفاجأ الياس المالكي غدا في المحكمه، والمتابعين ديال الياس المالكي ولا الوالدين ولا العائله ديال الياس المالكي بالشكايات اخرين في المحكمه، وربما يتفاجاو بسميتو. الا كان هذا الشيء صحيح كيف قلت لكم راه الياس المالكي راه غادي يمشي فيها. ولكن الا جاب الله غنمشيو نهضروا في جهه اخرى. الا جاب الله هاد الناس كاملين غدا ان شاء الله في المحكمه، هاد الناس كاملين سحبوا الشكايات ديالهم، حيدوا الشكايات ديالهم غدا ان شاء الله في المحكمه. وربما يكون هذا الشيء اللي بغينا، وربما يكون هذا الشيء صحيح ان شاء الله. علاش لا؟ راه الياس المالكي وربما يخرج، ولا وربما تبعوا النيابه العامه بشي شهور، المهم شهرين شهر، على حساب داك الشيء ديالو، على حساب المحامي، على حساب الغرامه، على حساب داك الشيء اللي قال، وربما يخرج فيها. المهم ولا كاع يخرج البراءه. ولكن الا كانوا هاد الناس كاملين مثلا اللي داروا دابا الشكايات ضد الياس المالكي وما يكونوش شكايات اخرين، حيت وربما غدا يلقى كيف قلت لكم الياس المالكي ويتفاجأ بالشكايات اخرين، ربما المحكمه راه غادي دير ثاني التمديد، وربما غادي دير سميتو غدير مثلا الجلسه ثاني في 20 ولا ديرها في الشهر الجاي. المهم حتى يشوفوا القضيه كيفاش دايره. ولكن الا جاب الله كيف قلت لكم غدا ان شاء الله في المحكمه هادو كاع الناس اللي داروا الشكايات دابا يسحبوا الشكايات ديالهم ضد الياس المالكي وما يكونوش شكايات اخرين، وربما المحكمه راه غادي يدلو المحامي وسميتو، وربما راه كيف قلت لكم المحكمه دير شي حاجه وتحكم عليه كيف قلت لكم وربما بشي شهوره قليله، ولا وربما كاع تكون البراءه ديالو ان شاء الله. هذا الشيء اللي بغينا حنا. علاش لا؟ كيف قلت لكم راه دائما انا راه ما كنتمناش ليه الحبس، ما كتبغي الحبس حتى لعدوك صراحه. ولكن خصوصا ملي كتشوف واحد الانسان كيعتذر، باقي ما شفناش حنا الاعتذار ديالو، شفنا غير المحامي ديالو فاش كان جالس مع المحاميين ديال الجمعيات الامازيغيه قال باللي الياس المالكي راه كيعتذر من الامازيغ وغادي يخرج غيعتذر من الامازيغ. هذا الشيء اللي كنتمناو. اذا خوتي خواتاتي كان هذا هو موضوعنا، عرفنا الجديد على الياس المالكي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ونتلاقى في الفيديو الجاي مع موضوع اخر. دمتم في رعايه الله وحفظه، الى اللقاء.